اوكي يا ريس، اوكي صحابي خدت عزاهم، يوم يومين هنساهم، ما تتشعش وياهم عشان بقوا. سمعني سلام التت للفنان عمرو دياب. ده انا اسمي ليكوا صدمه وتاريخي مش كداب، ما انا ما اقبلش ابقى عظمه في بق الكلاب. لا ده انا لو شفت راجل بقدره، لو شفت مايل بعدله. اما انت بترمي السيجاره في الارض، عايز تولع لي الشقه؟ انت فاكرها الزريبه اللي انت عايش فيها؟ جرايه يا ام صالح. ايه ام صالح دي؟ هو انا الخدامه اللي بتنضف لكم البيت؟ ليه ماليش اسم تناديهوني؟ جرايه يا صالح، انا ساكت عشان خاطرك انت. لا يا اخي احنا ابو محاسبينك على الفلوس اللي جننتك. هو انا اللي بيني وبينك فلوس؟ اخي عايز ايه؟ جاي عشان صح، بمزاجك غصب عنك صح، القدر خلاك صح.